نتوما تشوفوا خوتي، غادي نشارك معكم داكشي اللي جبت من مرجان. يعني انا خديت داكشي اللي محتاجه، انا غادي نشارك معكم ان شاء الله داكشي اللي خديت. ها انتم خدينا اول حاجة، غادي نبداو بالسقاطه. خدينا هاد الدانون، هذا هو كيجي فيه، ما شحال كيجي فيه هذا. المهم بنتي كلات واحد، كيجي فيه 6. خدينا هادي سينيال كنستعملو حنا هذا. قلت لهم هاد الشكلاط هذا اللي دان كيف الصباح بقاو يفطروا فيه. خديت لهم عيط صغيرة حيت باقا عندي اخرى. وخديت هادو فرشات للاسنان، خديت جوج. خديت هذا شامبوان، انا حنا ديما كناخذوا هاد كلير ديال الفاخر واعر، انا هذا هو المعتمد عندي. خديت الكبيرة. وخديت هاد السكر هذا حتى هو اللي كنستعمل انا في اتاي ولا قهوة. خديت هاد الخل، ها هي صغيرة هكا نديروها في les salades، وبعض مرة كنديرها حتى في الكيكه ولا في البغرير. خديت هاد الخمارات هادو ب5 دراهم. خديت هاد vanille حتى هي 5 دراهم. خديت هاد القهوة هادي سريعة الذوبان حتى هي زوينة. خدينا هاد التون ها هو هكا الساندويشات للدراري. خدينا هاد جوج كنور، خديت هذا ديال الدجاج وهذا ديال الطاجين ديال الحوت. خدينا هاد الصلصه هادي المطيشه، هادي فيها برومو جوج، وهادي ديال البيتزا كما كتشوفوا. خديت هاد الرز هذا زوين، هاد الرز هذا صفر. وخديت هاد السكسو هذا زوين حتى هو داير برومو 29 درهم ب3. خديت هاد كاينه ولا كاينه نجربو، انا كناخد داري هذا ما عمري خديته. كاينه الشيف موحه، نجربو هاد الشيف موحه ها هو. خدينا هذا المواعن حتى هو فيه برومو، خديت 3. وخدات بنتي هاد الطباشير هذا. وخدينا هاد السميده هي 5 كيلو حتى هي جبرنا فيها البرومو. وخدينا هاد الفرص حتى هو 5 كيلو جبرنا فيه البرومو ديال كنزه، هذا زوين حتى هو الحلويات، الخبز، المسمن، الملوي، اي حاجة كيجي فيه زوين. ايوا هادشي اللي شاركت معكم. بالنسبة للسقاطه كلاوها ولادي في الباب. المهم انا خديت عيد الضروريات والاساسيات، هادشي اللي كاين اخوتي. ايوا نتمنى يعجبكم هذا الفيديو تاع النهار. ما تنسوش ديروا لنا ال like وال partage والتعليق زوين. يلا اخوتي بسلامه، الى فيديو اخر ان شاء الله يا ربي. bye bye.